صحباتي الفنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شكرا لكاع الناس اللي سولوا فيا. وصلنا بخير الحمد لله، غير هو تعذبنا، vraiment تعذبنا بزاف في الطريق. 26 ساعة ماشي سهله، vraiment ماشي سهله. الحمد لله جيت دابا نيشان للدار ديال كازا باش نرتاحوا، وما قدرناش vraiment نشدو الطريق لمراكش دابا حتى العشيه. غير حمزة اللي غيمشي لمراكش حيت خدام، انا غدا قاريه، donc غادي نمشي نبات في سطات. المهم هادشي اللي كاين. ضربتها بتدويشه رائعه. دابا جيت باش نغسل معكم وجهي لانه vraiment كنحس بوجهي معلك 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 لواحد الدرجة ما يمكنش. دابا غادي ندوز نيشان باش غادي نغسل وجهي. عرفتوا شحال توحشت le gel nettoyant ديالي ولا gel intime، هاد ال forme الكبيرة هادي، لانه كنت ديت معايا غير forme voyage صغيرة كاع. كنت ديت معايا غير هاد ال forme هادي، وهاد ال forme هادي كتجيني صغيرة غير ديال ال voyage هادو. كنت بقيت كنتكيس عليه، كنغسل وجهي غير بشوية باش نحاول زعما يدوز معايا ديك 10 ايام كاملة باش ما يتسالاش. المهم دابا جيت اختي باش غادي نبقى نغسل وجهي دابا بال forme ال normale. توحشتهم vraiment، واخا كانوا معايا، ولكن هاد ال forme الكبيرة الصراحة كتعمر لي العين. انا اي حاجة كبيرة سبحان الله كتلقاني لاصقه فيها. بالنسبة ل gel nettoyant ديال Camomilla Blue، c'est un gel nettoyant اللي كي hydrater la peau، كينقي لنا البشرة ديالنا، صالح لجميع انواع البشره، كينظف البشرة مزيان وكيرطبها، زائد انه كيصلح les bébés، les enfants، حتى les adultes. كنقدروا ندوشوا به لينا ولوليداتنا لانه كيحيد الطياب. الناس اللي عندهم la rosacée في وجههم، الناس اللي كيطيب ليهم وجههم مع الصهد اولا مع الشمس، ما عليكم غير بهذا le gel هذا لانه ما غاديش تلقاو بحاله. الحجم ديالو vraiment اقتصادي، في 500 ml. زيد عليها ندير لكم واحد البرومو زوينة بزاف. فاش كتاخذوا le gel nettoyant هذا ال forme الكبيرة ديال 500 ml، كيعطوكم معاه ال forme voyage و trousse وفوطه ديال الوجه كتخليوها خاصة بالوجه. هاد البرومو هادي غتلقاوها غير في la page ديال Camomilla Blue، غنطاكيها لكم في story ديال انستغرام. دابا غادي ندوز اختي نغسل وجهي. الله ما نعاودش لكم فرحتي دابا قداش انا، حيت غادي نغسل وجهي دابا. هو راه ما كيحرقش في العينين، لانه كيف قلت لكم في الاول راه كيصلح les bébés و les enfants، ما كيحرقش في العينين نهائيا. غسل وجهي مزيان، شوفوا كيفاش كيجينا بحال une mousse خفيفة على la peau. داكشي علاش كيخلينا la peau ديالنا hydratée مزيان. شوفوا لي البنات، الله، البشرة ديالي كيفاش كنحس بها، راه ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. عاوتاني البنات، بالنسبة le gel intime، دابا هذه الوقيته ديال gel intime. انا بعدا gel intime و gel nettoyant l'écran، هادشي كنامن به على طيلة السنه، ماشي غير تيسخن الحال. شتي اللي كتبقاي تاخدي هادشي حتى كيسخن الحال، اختي راه فيك ال défaut. تنقول لك هادشي خاص يكون عند كل بنيته طيلة السنه. بالنسبة les gels intimes ديال Camomilla Blue، معروفين لا يعلى عليهم، معروفين في الصيدليات، في les parapharmacies، معروفين على الصعيد اختي ديال المغرب كامل، على الصعيد العالمي. بالنسبة le gel intime ديال Camomilla، حتى هو فيه واحد la promo اللي زوينة بزاف، بحالو بحال gel nettoyant. كتختاري اي gel intime بغيتي انت على حساب انت اللي كديري. الا كان عندك مشكل ديال الحكة ولا الافرازات ولا اي حاجه، كتصيفط لهم message في la page، كتقول لهم هذا هو المشكل اللي عندي، وهما كيكونسيوك باللي غادي يصلح لك اكثر. بالنسبة لي انا كناخذ Lovely Girl او لا Intimo Rosa. المهم كناخذ لي فيهم ال pH 5.5، l'usage quotidien، الاستعمال اليومي، اللي ما فيه لا حكه شي حاجه، يعني كنغسل به مرة واحدة في النهار بس. هذا البنات كيف قلت لكم حتى les gels intimes، درت لكم فيهم واحد la promo. كتاخذوا gel intime اللي بغيتو، كيعطيوكم معاه عاوتاني ال forme voyage وكيعطيوكم معاه فوطو و trousse خاصة ب les zones intimes. راه vraiment درت لكم واحد la promo واعرة بزاف. نخلي لكم الصور ديال les promos هنايا، و la page ديال Camomilla Blue راه كاينه في انستغرام، كدوزو تما la commande كتوصل لكم la commande حتى لباب الدار. بغيتو تاخذوهم normal من اي para اي pharmacie، ما غاديش تستافدوا من les promos. داكشي علاش انا كنحاول دائما نبارطاجي معكم، نطاكي لكم la page، لانه la page هي اللي كيكونوا فيها هاد العروض هادو الجميلة جدا.